الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. ألف لام ميم من الحروف الهجائية المقطعة التي جاءت في مطلع 28 سورة من سور القرآن الكريم. هذه الحروف المقطعة أو الأحرف المتقطعة بدأ الله عز وجل بها بعض سور القرآن الكريم لحكمة وإن غابت عن كل البشر. الحروف المقطعة هذا ما معناها، نحن لا نعلم معناها. ألف لام ميم ألف لام را، هذا ما معناها، أنا لا أعلم ما معناها. لاحظوا مسألة مهمة. الحروف المقطعة في القرآن الحكيم التي وردت في افتتاح كثير من السور حار فيها العلماء أنه ما هو تفسيرها، ما الغاية من هذه الحروف المقطعة. فهذه الحروف المقطعة يعني اختلف فيها أهل العلم كثيرا. فمنهم من قال، انتبه معي، قال بعض أهل العلم هذه الحروف المقطعة ألف لام ميم إنما هي أسماء السور. هذا معنى، هذه أسماء السور. ومن أهل العلم من قال هي فواتح افتتح الله بها القرآن الكريم. ومن أهل العلم من قال بل هي أسماء لله تعالى، بل هي أسماء لله تعالى. بل وقال ابن عباس ترجمان القرآن وحبر الأمة قال هي اسم الله الأعظم. هذا تفسير ابن عباس، هي اسم الله الأعظم. فكل له وجهة هو موليها، ولكل وجهة هو موليها. هذه تفسيرات سلفنا رضي الله عنهم لهذه الحروف المتقطعة. وأبلغ ما قيل فيها أنها شهادة للمصطفى صلى الله عليه وسلم بالنبوة وبالرسالة، لأنه صلى الله عليه وسلم كان أميا لا يعرف القراءة والكتابة، والأمي لا يعرف أسماء الأحرف العربية، يعرف أصواتها، يستطيع النطق بها لكن لا يعرف أسماءها. فكون هذا النبي الأمي صلى الله عليه وسلم يأتي بهذه الحروف الهجائية المقطعة في مطلع 28 سورة من سور القرآن الكريم شهادة له بأنه كان يتلقى هذا العلم من ربه تبارك وتعالى عن طريق الوحي، عن طريق لكن أكثر أهل العلم، وأنا أميل تماما إلى هذا الرأي بل وأقول به، قالوا هذه الحروف المتقطعة أنزلها الله تبارك وتعالى في أوائل بعض الصور ليبين إعجاز القرآن الكريم، وأنهم ولو اجتمعوا، أي لو اجتمع المعاندون والمعارضون للقرآن الكريم من مشركي العرب في مكة ومن جاء بعدهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، الله جل وعلا يقول لهم إنكم عاجزون عن معارضة القرآن وعن الإتيان بمثله، مع أنه مكون من هذه الحروف المقطعة التي تتكلمون بها وتتحدثون بها. عارفين بالظبط زي ايه يا جماعه؟ زي الماده والذره. يعني انت ممكن تاخد الماده الاوليه وتعمل منها ترابيزه، تاخد الماده الاوليه وتعمل منها كمبيوتر، لكن تعرف تاخد الماده الاوليه وتعمل منها روح؟ مش ممكن. فكأن ربنا بيقول انتوا بالظبط تعرفوا تاخدوا الماده الاوليه اللي هي حميم واللي هي الف لام ميم، تعرفوا تاخدوا الماده الاوليه دي تعملوا منها ايه؟ شعر،
ونثر وكتابة، لكن تعرفوا تعملوا منها قرآن؟ هي المادة الأولية. زي ما في الصناعة المادة الأولية أنت تعرف منها تعمل جهاز، لكن مش ممكن تحط فيه روح. كذلك القرآن ده روح. وكذلك أوحينا إليك، الآية دي موجودة في الحواميم، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. روح، القرآن ده روح. ولذلك تعرفوا تعملوا نثر من المادة الأولانية. شفتوا بداية الحروف اللي احنا ساعات بنقول هو احنا مش فاهمين حاجة، ايه حميم وايه ألف لام ميم؟ هو المعنى كده، المعنى انظروا إلى الإعجاز تعرفوا تعملوا زي دون. طيب ده معنى. هذه الأحرف المتقطعة في أوائل بعض صور القرآن الكريم بدون التكرار، خلي بال حضرتك من هذا التأصيل المهم، بدون تكرار الحروف نرى أنها تتكون من 14 حرفا. الأحرف المتقطعة بحذف المكرر منها في القرآن الكريم كله نرى أنها تتكون من 14 حرفا. جمعت هذه الحروف في جملة بليغة بديعة تقول: نص حكيم قاطع له سر. يا الله، انتبهت لهذه الجملة البديعة البليغة؟ استمع إليها. أقول لو حذفنا المكرر من الحروف المقطعة سنرى أنها تتكون من 14 حرفا في القرآن الكريم كله. لو جمعنا هذه الحروف بحذف المكرر لوجدنا أنها تشكل جملة بليغة بديعة تقول كلمات هذه الجملة: نص حكيم قاطع له سر. أما بعض العلماء إنهم قالوا إذا جمعتم جميع الحروف المقطعة من القرآن الكريم، ألف لام ميم ألف لام را كاف يا ها عين صاد وغيرها من السور، جمعتم ذلك فإن ذلك يصبح جملته هذا: صراط علي حق نمسكه. صراط علي عليه السلام حق نمسكه. هذا جميع الحروف المقطعة في القرآن الكريم إذا جمعتم وحذفتم المكررات صراط علي عليه السلام حق نمسكه. في سورة مريم عليه السلام كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد. إنه قد ورد عن الإمام الثاني عشر الإمام المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف بأن كاف هو حرف تدل على كربلاء. كاف ها تدل على أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. كاف ها بلي. يا عين صاد، يا تدل على يزيد، عين تدل على عطش الحسين عليه الصلاة والسلام، والصاد تدل على صبر الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام. هذه بعبارة مختصرة عبارة عن رموز غيبية وحروف غيبية ترمز إلى أسرار متعلقة بالوحي الإلهي، هكذا مثل رموز بين الله تبارك وتعالى وبين نبيه صلى الله عليه وآله. إذا ألف لام ميم دي سر بعد الذي قلناه جميعا وفوقه أضعافا مضاعفة. يبقى لألف لام ميم أسرارها التي لا تنتهي. أهل البيت عليهم الصلاة والسلام يعلمون معانيها، وإن ذلك المعاني من الأسرار بين الله وبين أهل البيت عليهم الصلاة والسلام.
أريد أن أقول إنه لا يتنافى قول مع قول من هذه الأقوال، لا يمنع أن تكون ألف لام ميم اسما لله في نفس الوقت اسما للقرآن، في نفس الوقت اسما للسورة، في نفس الوقت أمارة دالة على القرآن، في نفس الوقت أن تكون حروفا مسرودة للتحدي وللإعجاز وللتنبيه على نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما هو الفارق بين الكتاب والقرآن؟ حضرتك أشرت إليه في مقدمتك، اشرح لي تفصيلا حتى نستمع لك الدكتور وأنا والسادة المشاهدين. نعم. الكتاب كما وجدته هو ما بين دفتي المصحف، من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس، وفاتحة اسمها فاتحة الكتاب. نعم. الكتاب فيه الغيبيات، فيه أسماء الله الحسنى، فيه الغيبيات اللي يجب أن نؤمن بها، فيه كل نفس ذائقة الموت أو القوانين الموضوعية للوجود، وفيه الصلاة وفيه الصوم، كلهم موجودين في الكتاب. الصلاة والصوم للمتقين، أما كل نفس ذائقة الموت إن كان الإنسان تقي أو غير تقي فسيموت، عرف أم لم يعرف. ولكنه الصلاة ممكن أقبلها وممكن لا أقبلها، الصوم ممكن أقبله وممكن ما أقبله، ولكن الموت إن لا أستطيع أن لا أقبله لأن الموت سيحصل. لذا فقلت الكتاب هو مجموعة ما أنزل إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. والقرآن يشكل فقط النبوة، أي أن نبوة النبي عليه الصلاة والسلام جاءت بالقرآن، ونبوة عيسى ابن مريم جاءت في الإنجيل، ونبوة موسى جاءت في التوراة. لذا عندما ذكر الحقيقة قال وعدا الذي حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ذكرها من باب العطف التجانس. ولكن عندما ذكر ابن مريم قال ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ذكر 4 عناصر. دكتور شحرور بيشاهدك الآن أعمار مختلفة، ثقافات مختلفة، مش كلهم حاصلين على دكتوراه، مش كلهم متخصصين في الشريعة أو الفقه الإسلامي. يا ريت تبسط لهم الفارق بين رؤيتك للكتاب والقرآن بشكل مبسط خالص. القرآن يريد القرآن ساحق ماحق، هو موجود وساري المفعول، علمت به أم لم تعلم، قبلت به أم لم تقبل. الذي يؤمن بالبعث سيبعث، والذي لا يؤمن بالبعث سيبعث، لأنه البعث حق. الذي يؤمن بالموت سيموت، والذي لا يؤمن بالموت سيموت، كل نفس ذائقة الموت. نعم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت. يا أيها الذين هذه آيات كلها من القرآن لأنها آيات إخبارية. القرآن فرق بين الحق والباطل في الوجود. في الوجود. طيب ببساطة شديدة، مش القرآن هو ما هو مكتوب من آيات وصور بين دفتي المصحف من أولها لآخرها؟ لا، الكتاب هذا ليس القرآن. القرآن هو الجزء الأعظم منه. القرآن هو الجزء الأعظم منه. لذا قال الكتاب هدى للمتقين لأنه في صلاة وصوم. لذا والقرآن قال القرآن هدى للناس. يقصد
أن القرآن هو الدليل الأول والأخير على نبوة النبي عليه الصلاة والسلام، هذا الذي يفترق فيه ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم عن الله في خاتمة الرسالات، يفترق به عن الأنبياء السابقين. أما الكتاب فكلهم عندهم كتب، والتي تبحث في السنن الطبيعية والسنن الاجتماعية والسنن الأخلاقية العامة الشاملة الثابتة التي تسري في سائر الكتب وتسري في سائر الأمم وتسري في سائر الناس. هذا الكتاب. فإذا جاء في قول الحق الكتاب يبقى بيقصد به إيه؟ يقصد به السنن الكونية والطبيعية. وإذا تحدث عن موضوعات محددة لم تأتي في الكتب السابقة، هذا خاص بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم، هذا معنى إتمامه للرسالة. أي آية إخبارية في كتاب الله هي قرآن. أي كتاب إنشائية هي ليست قرآن. مثلا آية الإرث: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف إلى آخر آية الإرث. هذه ليست قرآن، بالإسلام. ليست قرآن، هذه من الكتاب. هذه من الكتاب وليست قرآن. القرآن هو فقط النبوة، والقرآن هو اللي حصل فيه الإعجاز، أن الله سبحانه وتعالى بعث رسالة للناس وقال لهم صوموا رمضان. وكيف نعرف أنها من الله؟ فقال الله سبحانه وتعالى: أعطيت لمحمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام دليلا بأن هذه رسالة من عندي. هذا الدليل هو القرآن. لذا فكل معجزات الأنبياء قبل رسول الله كانت معجزات مادية من خارج النبوة. معجزة موسى ليست التوراة. موسى الله سبحانه وتعالى أعطى 9 آيات بينات، بس مو التوراة معجزته، ولكن الله سبحانه وتعالى ما أعطى آيات بينات لرسول الله عليه الصلاة والسلام للخاتم. الآيات البينات هي القرآن نفسه، هي نفس القرآن التي سيكتشفها الإنسان مع الزمن. لذا قال: لكل نبأ مستقر ولسوف تعلمون. إنه يتكلم عن القرآن لأن القرآن فيه أنباء، وهو يشكل معظم المصحف. الكتاب هو نبوة محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام ورسالته معا هم الكتاب. مفيد عفوا. سؤاله: ما فائدة هذا التقسيم؟ أيوة بالضبط. ما فائدة هذا التقسيم؟ تبين الفرق كبير جدا. استطعنا تروح الحرية انحلت في هذا التقسيم. كيف؟ أي أن مثلا أن يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين ليس لها علاقة بالأزلية والأبدية. القرآن له علاقة بالأزلية والأبدية. القرآن جاء من اللوح المحفوظ، أما الأحكام ليس لها علاقة بلوح محفوظ. لذا قال: الأحكام سميت في كتاب الله أم الكتاب. لذا قال: هو الذي أنزل عليك الكتاب كله، الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. لذا المحكمات هي رسالة محمد بن عبد الله، والمتشابهات هي نبوته. فالقرآن كله من الآيات المتشابهات. وهذا بعض ناس في السلف وصلوا إلى هذا، أن الآيات المتشابهات هي الوعد والوعيد والإخبار والغيبيات، هذه كلها من الآيات المتشابهات التي وهذا أقول أن القرآن كله متشابه ما عدا الأحكام. الأحكام ليست أي أن الصوم والصلاة ليست من الآيات المتشابهات، هي من الآيات المحكمات والتي سميت أم الكتاب. لذا قال أن القرآن بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، ولكن عن الأحكام قال: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. فلما يجي الحدث يروح جاي ايه؟ وبعد ذلك جمع للقرآن
بين نزل عليك الكتاب بالحق وبعدين ايه هيجي تاني وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان. يبقى جاب له ايه؟ نزل الاول وجاب له انزل. وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان. وقلنا ان الحق سبحانه وتعالى بعد ان تكلم عن القرآن في استهلال السورة فقال نزل عليك، جاء فقال وانزل الفرقان، ليدل على ان للقرآن نزولين. النزول الاول حين نزل من اللوح المحفوظ الى السماء الدنيا ليباشر مهمته في الوجود. النزول الثاني حينما كان ينزل النجم القرآني ليعالج حدثا من احداث الكون مع الدعوة المحمدية. زي اللي حدث الدين يبعث فيهم ايه؟ رسولا منهم. اهي كلمة رسولا منهم ده ايه؟ بترد على مين؟ على اليهود الذين احزنهم ان يوجد رسول من العرب. انتم بنشترك في ابراهيم وانتم من ذرية يعقوب بن اسحاق، وهذا الرسول الذي جاء لأمة العرب من ذرية إسماعيل، وإسماعيل أخو إسحاق. ما وجه تفضلكم واختياركم وأنكم أنتم المختار ومش المختار؟ مالك شو؟ فإذا ما أراد الله أن ينقل الخلافة ممن ظلم لأن عهده لا ينال الإيه؟ الظالمين، وبعد ذلك أرده إلى شيء آخر، إنما رده إلى ابن من أبناء مين؟ إبراهيم. إلى ابن من أبناء إبراهيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، القرآن، ويعلمهم الكتاب والحكمة. ساعة ما تسمع يتلو ويعلم لازم تعرف في فرق بين التلاوة والتعليم. التلاوة انه يسمعه، انما يعلمه يقول له دي ايه ودي ايه ودي جايه ليه ودي ايه. ادي الفرق بين ايه؟ بين الاثنين. الكتابة والحكمة، الحكمة اللي يعني بها مين؟ حديث رسول الله، واذكرنا ما يتلى ايه عليكن ايه في بيوتكن من ايات الله والايه والحكمة اللي هي النبوة. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. يعلمه الكتاب. ساعة ما نسمع كلمة كتاب دي بنفهم من الكتاب المنزل، ونقول طب ما هو قال والتوراة والإيه؟ والإنجيل. يبقى لازم تشوف لك صفة حكاية الكتاب دي. طب الكتاب دي يعني الكتب اللي متقدمة زي الزبور وزي صحف مثلا إبراهيم برضو يصح. يعني علمناه ما نزل قبله من كيه من زبور داود ومن صحف مين؟ إبراهيم. وبعدين المباشر اللي جه ناسخ له أو بعده يبقى التوراة، والإنجيل يبقى بتاعه. بعض العلماء قال أسر عن عيسى عليه السلام أن 9 أعشار جمال الخط كان في يده، فإنه يعلمه الكتاب يعني يكتب. يعلمه الكتاب يعني ايه؟ يعني يكتب. طيب ماشي. والحكمة والتوراة والإنجيل. كلمة الحكمة عادة بتأتي بعد كتاب منزل،
واذكرن ما يتلى ايه عليكم من كتاب الله والحكمة. كتاب الله اللي هو القرآن، والحكمة اللي هو كلام الرسول عليه الصلاة والسلام. إذا فالرسول له كلام يتلقاه ويبلغه، وبيعطي له برضه ان هو يجيب من عنده ايه؟ انه يجيب من عنده الايه؟ الحكمة والكلام. والتوراة لأن هي دي هو جاء ليكمل التوراة، ليكمل ما أنقصه اليهود من التوراة. إذا فالتوراة أصل من إيه؟ من أصول التشريع، لأنه هو ورسولا إلى بني إيه؟ إسرائيل. أم يقولون افتراه. الرد بقى ايه؟ ما دام افتراه، والافتراء انتوا فهمتوه وقفشتوه في الافتراء، فهاتوا لنا زيه بقى. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه. وما دام التصديق له والتصديق للكتب له، الاثنين التصديق متبادل، الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه. يبقى في كم حاجة، تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب، كل الأحكام موجودة فيه. الله، طب ما الكتب دي كانت كل الأحكام؟ قال لك كل الأحكام التي تجد إلى أن تقوم الساعة. الأحكام دي كانت موجودة بأزمانها وإيه وأمكنتها، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه. لا ريب فيه. يبقى فيه كم حاجة؟ تصديق لما بين يديه، تصديق منه وتصديق منها، تصديق منه لها وتصديق منها لا، وتفصيل الكتاب. كل أقضية الحياة جابها ليه؟ ودي ما فيهاش، قال لك كانت مناسبة لزمانها ولإيه؟ ولأمكنة. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. يلاحظ إن هناك الكتاب وهنا قرآن. كتاب يعني إيه؟ مستور، وقرآن يعني مقروء. ودي من ضمن إعجازات التسمية. ليه؟ لأن لما جينا نكتب القرآن كان لا يكتب إلا ما يجد مكتوب ويشهد عليه اثنين حافظين. فكأن فيه وسيلتين، وسيلة في سطور ووسيلة في صدور. الصدور يقرأ، السطور ايه؟ الصدور ايوه، صدور وسطور. السطور تقرأها. طب ايه الفرق بين الاثنين؟ أم قال لك لأن الصدور قد تختلف بالأهواء، فلازم يبقى فيها ايه؟ يبقى فيها اثنين. ولذلك لما جه عشان يبدأ القرآن وضع لنفسه هذا المبدأ، أنه لا يكتب آية إلا إذا وجدها إيه؟ مكتوبة وشهد عليها مين؟ وشهد عليها حافظان. قالوا أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، يعني دي ودي. تلك آيات الكتاب وقرآن. إيه هو الكتاب غير القرآن؟ أم قال لك شوف بقى، الكتاب يطلق على كل ما أنزله الله من الكتب على الرسل.
صحف ابراهيم، زبور داوود، توراة موسى، انجيل عيسى، كل دي ايه؟ كتاب. لذلك يسموهم اهل ايه؟ اهل كتاب، ينزل كتاب. لكن اذا اطلقت كلمة الكتاب كده لوحدها بالالف واللام لا تنصرف الا الى القرآن. زي ما تقول ده رجل وده رجل وده رجل، انما ده هو الرجل. يعني كأن ده بقى جامع ايه؟ كل صفات الرجولية. وان اطلقت كلمة رجل ما تطلقش الا، يبقى هو ده الايه؟ الكتاب. ليه؟ قال له لانه نزل خاتم ومهيمن على الكتب الباقية مع الاول. تبقى آية. وبعد ذلك جاء بالوصف العام اللي هو لكل الكتب وقرآن. يبقى عطف خاص على ايه؟ على عام. عطف خاص على عام. تبقى الكتاب هو القرآن. ودل بهذا على انه سيكتب كتاب كان مكتوبا في اللوح المحفوظ وبرضه هتكتبوه. طب ما كل البتاع كتبت. قال لك كتبت بعدين، ما كتبتش في التلقي ساعة ما نزل من الرسول. القرآن ميزته بقى دي كما دونش الا بعد كذا قرن، انما دي ساعة ما كان الرسول يجي يروح طبعا زي ما قلت لك قبل كده في حاجه شديده الخطوره ان في كل كتب التاريخ سواء المدرسي او الكتب العامه بيجهلوا المعلومات. يعني يقول لك اليهود ما يقولكش مين. فمثلا عايز اقول لك وكده التاريخ يعني زي ما كنا بنتكلم المره اللي فاتت، في حاجات زي ما كنا بنتكلم يعني بس عشان اربط لك المسائل ببعضيها. احنا لما كنا بنتكلم من شويه على موضوع قصه الخلق قلنا لك كلمه واحده قلتها فرق في عالم طويل عريض تفهمه وما تفهموش، فرق في مسارات. دلوقتي نفس الكلام تلاقي مثلا بيتكلموك في التاريخ كلمه معينه يحذفوها ما يقولكش عليها، يترتب عليها ان دماغك يضلم ما تفهمش اي حاجه. زي ما قلنا قبل كده على الوعد بتاع بلفور ده، لما تقولي بلفور لليهود هتلاقي دماغك مظلم ليس فيه اي شيء ومش هتسال لان مفيش حاجه يتسال عنها. انما لما تقول لي بعت رساله للورد روتشيلد يبقى لازم اسالك مين روتشيلد، ولازم اسالك اشمعنى روتشيلد، ولازم اسالك هو يطلع مين روتشيلد اللي هو ما هوش سياسي ولا عسكري. ليه ما بعتش رساله لحيم وزمن رئيس المحاركه الصهيونيه وكان منظمه رسميه وموجوده في بريطانيا؟ ليه بعتها للشخص ده بالذات؟ يعني مش فاهم. لما يحذف لك، لما تحذف هذه الكلمه في اشياء كثيره المفروض تفهمها مش تفهمها. لما تقولي بلفور لليهود هتلاقي دماغك مظلم ليس فيه اي شيء ومش هتسال لان مفيش حاجه يتسال عنها. لما تقول لي بعت رساله للورد روتشيلد يبقى لازم اسالك مين روتشيلد، ولازم اسالك اشمعنى روتشيلد، ولازم اسالك هو يطلع مين روتشيلد اللي هو ما هوش سياسي ولا عسكري. ليه ما بعتش رساله لحيم وزمن رئيس المحاركه الصهيونيه وكان منظمه رسميه وموجوده في بريطانيا؟ ليه بعتها للشخص ده بالذات؟ يعني مش فاهم. لما يحذف لك، لما تحذف هذه الكلمه في اشياء كثيره المفروض تفهمها مش تفهمها.
علاقته اليهود؟ هو مين اليهود؟ هو جاب اتكلم كده في الهواء قال انا اديت لليهود؟ هو شخص محدد بعت له رساله محدده، ده يستدعيك تعرف ايه كان علاقته بيه وليه اداله الوعد ده بالذات وعشان ايه؟ وايه دوره في السياسه الدوليه وانت اصلا ما تعرفش عنه اي حاجه خالص. مين روتشيلد اصلا؟ مين روتشيلد؟ مين ده؟ هيترتب عليه عالم كبير تفتحه لما تلغي كلمه روتشيلد دي وتقول يهود تبقى قفلته وما فهمتش حاجه. هيترتب عليه عالم كبير تفتحه لما تلغي كلمه روتشيلد دي وتقول يهود تبقى قفلته وما فهمتش حاجه.